الإنسان. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. رئيس الحفل الكريم وزملائي النظام، إني أريد اليوم أن أتحدث أمامكم في هذه الحفلة المباركة حول اللغة العربية وأهميتها. أيها المستمعون الكرام، إن الله تبارك وتعالى خلق الإنسان وعلمه البيان، وأسبقه بنعمة النطق، وهي نعمة عظيمة جليلة من الله عز وجل، وأفهمه ذريعة النطق وطريقته، فيبين بها الإنسان عواطفه ومشاعره، أحاسيس القلب ودقائق النفس، ودواخل القلب وخوارج النفس. إنه يشاهد الكون وما فيه، فتعليق المشاهدات ويرتسم له التأثيرات في صفحات ذهنه. أيها الإخوة، فيظهرها بهذه الطريقة من النطق، إن لم تكن فيخلق الإنسان ويظلم. وأشار الشاعر إلى أهمية اللغة فقال: بقدر لغات المرء يكثر نفعه، وتلك له عند الشدائد أعوان. فبادر إلى حفظ اللغات وأهميتها، فبادر إلى حفظ اللغات وفهمها، فكل إنسان في الحقيقة إنسان. أيها المستمعون الكرام، إن الإنسان من الأبد لتعبير الأحاسيس اتخذ لتعبير الأحاسيس وتقديم المشاعر لغات مختلفة في الأزمان المختلفة. اتخذ أحيانا لغة رومية، لغة سامية، لغة عبرانية، لغة كلدانية، لغة لاطينية، لغة إنجليزية، لغة نبطية، لغة محلية، ولغة عالمية، وما إلى ذلك. أن كثيرا منها من اللغات هو بادت وهلكت وأنسيت وطغيت وفنيت وغابت، لكن ولم يبقى حتى لم يبقى ذكرها وأسماؤها. كثير منها أوشكت إلى الفناء والزوال، أوشكت إلى الهلاك والخراب. أيها المستمعون الكرام، لكن لغتنا العربية لغة تبقى، لغة بقيت وتبقى إلى الأبد، دامت وتدوم إلى ما دامت السماوات والأرض. سماوات والأرض خلقت وتخلد إلى ما تعاقب الملوان. لماذا يا إخوان؟ أنتم تعرفون هذه اللغة لغة معجزة، لغة إلهية، لغة آفاقية، لغة عميقة، لغة خلقها اللطيف الخبير، لغة ممتازة، لغة بليغة، لغة عجائبها وغرائبها كثيرة أكثر، لغة أصولها وضوابطها قوية أقوى، لغة سلاستها وفصاحتها فصيحة الأفصاح، لغة نواحيها وجوانبها شاملة أشمل. أيها المستمعون الكرام، لغة قادرة على تبيين، لغة قادرة على تبيين البيان، على تبيين تبيانا كاملا، تبيانا تاما. أيها المستمعون الكرام، لغة بليغة كتاب الله، لغة واسعة كتاب الله لفظا وغاية. أيها المستمعون الكرام، أنتم تعرفون إن الإنسان اتخذ لغة
لنا جميعا لفهمها، لإدراكها، لنشرها في الآفاق إلى آخر